الرئيس قال باش يطلقها، بعد بجمعه الرئيس بدا يمرض، ماناش عارفين شو سبب المرض نتاعو. باهي، باش يطلقها وعيط الجنرال وحضروا حتى الطيارة باش تهبطها لتونس، ça va. و par écrit كتبوا وقال ça y est، هذه ما عادش تحب نرى وجهها بالكل. لا لا. رئيس. يعني ينجم يكون مقتول. يدها في ال coffre. ينجم يكون مقتول. من الحشايش هكا بنات ويشدوا نتاع تونس، هي حشايش، هي شعوذه، هي شو نقول لك، مراة داخله في حيط، مراة اكثر من اللي عملت، اللي ما عملتوش في تونس كي كانت توا عملته لتونس. توا تونس عافسه فيها في عفسه ما فماش. السي الازرق هذاك تحب تحطه هو هاكا هو يلمع صوره البلاد. عندها الفرخه ذي بودريكا هي ال bras droit نتاعها. الازرق ديما نقولوا الازرق يعني كادوريم، يعني بن علي يعيط له الازرق. الازرق هذاك هو، خاطر هو يعرف، هو الوحيد يعيط الازرق. يعني تو كادوريم كي يسمع مثلا، انا كي نقول، كي انا نتكلم كادوريم نقول له يا الازرق، يعرفها direct يعني. يفهمها، فهمك منين عندك ال tuyau ça y est. يفهم اللي تضحك عليه. تقول voilà، تقول له با يعيط لك يا الازرق، ديما نسرين هكاك تدكك عليه، هذيك نسرين. حتى في القصر كي تقول له وين وش اسمه يقول لك شكون الازرق هاكا الفوق، يقول لك حتى اسم اخر. ما لا لعب. فهمت؟ وبن علي علاش عيط له الازرق يعني؟ واحنا الناس الشرفاء ماهوش حامله مسكين، جاته كالصدمه وقتها، مازال ما مرضش بالكدا وحابب يطلقها وتجيب له بنته واحد موشم ومرته قتلوا هذاك فينا، هذاك اللي باش يقدها مراة، وقال هنا باش نحكي لكم الامم المتحدة وعمل لها الفيلم تاعها، عمل لها lavage cerveau. تعرف العباد هذيا تقرا قرايه، راهو الشيء هذا. بالطبيعه، لا هو راهو قاري قرايه، راه باش نكونوا واضحين. لها مخ، برافو عليك. قاري قرايه ونعرف حتى وين وكيفاش وكل شيء بالتفصيل نعرف. فهمت؟ من بعد دخلت الناس اللي عندي اساميهم، تليفوناتهم، عندي كل شيء، حتى الناس اللي تاخذ في المليارات من عندها في تونس عندي بتليفوناتهم بالكل وعندي ميساجات. ابعث لي، انا ربي سبحانه ابعث لي كل شيء، ابعث لي كل شيء موجودة إيه اصلا. على لاله ليلى si. تعرفوا جوزيف نتاع فرنسا انت، اللي هذاك اللي عمل، اللي تشد بالباسبورات، جوزيف اللي شدوه من ça fait 3 ans. اللي عمل لهم اللي يعمل يخدم في الباسبورات. si. ايوا هذاك نبعث لك هاتو نعطيك التحويلات اللي تبعث له فيهم عن طريق انا وراجل اللي هو كل شهر si. يخدم بالحسن من فرنسا، هو مع تعامله عندها فرنسا، عندها المانيا وعندها تونس الكل. انا عطيتك المناطق. ان شاء الله ان شاء الله. قهرتني، تعرف علاش؟ ضيعنا 30 سنة من عمرنا pour rien du tout. يا سيدي نقول انا وهاني، انا نقول واحنا لفه على راجلي فاق، راجلي انسان طيب وانسان ذو مبادئ، وفي باله عمل هذاك كله او مو على الاقل باش يعيش مرتاح معاه. راجلها مات من هنا وهو جاي يتكلم مع كادريم ولا اخي بنه ما فماش. تقول له انت تحرش في نسرين، انت اللي قلت لها طلق، المهم يسكت وكهو. انا قررت باش ما عادش نسكت. في نهار وليلة قمت قلت انا شفت المراة هذه باش نحاربها، مش شنو هو توب السجن، شدوا السجن. سمعتوا كل شيء بودنيكم وما حبيتش راني نلز، والله ما حبيتش نحط برشا حاجات نتاع التحطيم propre نتاع وتصور فاميليات وتصور عائلية وهو اصلا يعني بن علي بيدو يعني كي يكمل حاله مكربه الحصيل وصغار non برجولية non، وما حبيتش نحط زاد برشا حقائق اخرى على شيره، وما حبيتش نظهر برشا اسامي اخرين، خاطر راني قلت لكم معناتها فما قضايا جارية، allora يلزم نحترموا القانون ونحترموا القضاء. لكن اللي به الفائدة حطيته non، وانتوما توا الكره في يدكم انتوما كشعب.